الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأثني عليه الخير كله تعظيما لشأنه وتمجيدا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوه تفوزوا وتفلحوا، واتبعوا سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم تسعدوا وتهتدوا، واقتفوا أثره وبنهجه اقتدوا، وبسيرته اعملوا توفقوا وتنصروا. أيها الإخوة في الله، يا أحباب رسول الله عليه صلوات الله وسلامه، السيرة العطرة سيرة خير البرية، عليه من الله أفضل صلاة وأزكى تحية، بما فيها من شمائل نبوية ومعجزات محمدية ووقائع مصطفوية، كلها معين ثر وينبوع صاف متدفق يرتوي من نميره كل من أراد السلامة من لثات الوثنية والنجاة من أكدار الجاهلية، بل هي الشمس الساطعة والسنى المشرق ومشعل الوضاء والنور المتعلق الذي يبدد ظلمات الانحرافات العقدية والسلوكية والاجتماعية وسواها. أيها المسلمون، إن حاجة الأمة إلى معرفة سيرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم والاقتباس من مشكاة النبوة فوق كل حاجة، بل إن ضرورتها إلى ذاك فوق كل ضرورة. فكل من يرجو الله واليوم الآخر يجعل الرسول عليه الصلاة والسلام قدوته، والمصطفى صلى الله عليه وسلم أسوته، كما قال عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إن من المؤسف حقا أن بعض أهل الإسلام لم يقدروا رسولهم عليه الصلاة والسلام حق قدره، حتى وهم يتوجهون إليه بالحب والتعظيم، ذلك أنه حب سلبي لا صدى له في واقع الحياة ولا أثر له في السلوك والامتثال. تأمل هديه عليه الصلاة والسلام بأبي هو وأمي في مجال الأخلاق، تجده مثال الكمال في رقة القلب وسماحة اليد وكف الأذى وبذل الندى وعفة النفس واستقامة السيرة. كان عليه الصلاة والسلام دائم البشر سهل التبع لين الجانب، ليس بفض ولا غليل ولا سخاب في الأسواق. يقول أنس رضي الله عنه: ما مسست بيدي ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت رائحة كانت أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لأف قط، وما قال لشيء صنعته لما صنعته، ولا لشيء تركته لما تركته. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر،
وأصدقهم حيان عثمان، وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم من علينا بإعادة المسجد الأقصى إلى بلاد المسلمين. اللهم احفظنا في بلاد المسلمين وفي كل مكان يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وهم وتم وأكبر. وقوموا لله قانتين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الله أكبر
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. الله أكبر.